سبيل الرشاد، قناة سلفية دعوية على منهاج النبوة. أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. هذا السائل يقول: ما حكم الاستماع أو مشاهدة قناة الإصلاح مع أنها تسب العلماء وتسب ولاة هذا البلد؟ وهل يدخل من فعل ذلك في هذه الآية: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون؟ نعم، تسميتها بالإصلاح هذا من النقائض، بل هي قناة الإفساد وليست الإصلاح، ولا يجوز النظر فيها أو إلا لمن يريد أن ينكر ويبلغ عنها ويرد عليها. أما أنه يجلس ولا ينكر فهذا من الذين يجلسون في المجالس التي يستهزأ فيها بآيات الله أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. فالذي يستهزئ من الدين ومن التوحيد ومن العقيدة ومن ولاة أمور المسلمين ومن تحكيم الشريعة في هذه البلاد، هذا لا شك أنه ممن يستهزئون بآيات الله ويستهزئون بالمؤمنين. نعم، وما ذنبهم عنده إلا لأن له هوى في نفسه وحقد في نفسه وبغض في نفسه يريد أن ينفذه ويتشفى. نعم. أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا السائل يقول: ما توجيهكم لطلاب العلم وأهل الصلاح في هذا الوقت الذي شاع؟ نقول: ما توجيهكم لطلاب العلم وأهل الصلاح في هذا الوقت؟ وهذا اللي يقول عن قناة الإصلاح ويقوم عليها هذا هو في بلاد الكفار، هو جالس في بلاد الكفار، والله جل وعلا أمر بالهجرة من بلاد الكفار وهذا جالس في بلاد الكفار. ولماذا لم ينتقد الكفار والمشركين ويجعل قناته في الدعوة للإسلام والرد على المشركين وعلى الكفار؟ لماذا يصبها على المسلمين وفي بلاد المسلمين؟ نعم.